السلام عليكم. رد فعل لا يصدق من تركي آل الشيخ بعد فوز الأهلي على بيراميدز بهدف وسام أبو علي، ويتوعد الزمالك في كأس السوبر الإفريقي. شاهد ماذا قال، وكمان بيقدم هدية قوية جدا للنادي الأهلي بعد فوزه على بيراميدز للمرة التانية. لكن في البداية ما ننساش نعطر فمنا بذكر الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. بعد فوز النادي الأهلي بهدف وسام أبو، فقد صرح تركي آل الشيخ وأدلى بتصريحات نقلتها صحيفة الوطن السعودية وقال: أنا كنت أعلم أن الأهلي هيفوز كده كده على بيراميدز، لأن الأهلي بيمتلك شخصية البطل ولديه شخصية حديدية. الأهلي هو الأهلي، لا يتغير أبدا، والمباراة ما كانتش تقبل القسم على 2، لأن أنا بالنسبة لي النهاردة الأهلي قد توج بالدوري المصري، والتعادل ما كانش هيبقى في صالح النادي الأهلي. الأهلي عرف من أين تؤكل الكتف وعشم بيراميدز في المباراة، وبعد كده اداهم، هقول عليها ايه، هقول عليها قضية، بس هقول عليها قضية وسام أبو علي. كده حاجة سبحان الله، لاعب جميل من أول ما دخل الأهلي، وهو فعلا كل مرة بيثبت انه يستحق وجوده في النادي الاهلي. عايزه اقول لكم ان بيراميدز يا جماعه كانوا اللي بيشجعوهم ناس من الزمالك. عايزين ايه؟ طبعا لازم هيخسروا، ما الزمالك وشه نحس دايما. عايزه اقول لكم كمان ان ماتش السوبر الافريقي اللي هيتلعب في السعوديه يوم 27 بين الاهلي والزمالك، انا عارف ان اداره الزمالك زعلانه، بس انا مش عارف زعلانه ليه، ان السعوديه اللي هتستضيف كاس السوبر الافريقي، واداره الزمالك قايله انها هتعمل اي حاجة علشان يلغوا الماتش ده، او انهم مش يلعبوا زي ما انسحبوا قبل كده قدام الاهلي. لكن هنقول ايه؟ طبعا لو حتى هم فكروا في الانسحاب، نروح نجيب ريال مدريد بطل اوروبا ونلعب الاهلي يلعب قدامه في السعودية، ونسمي الكاس ده الافرو اوروبي، زي ما في افرو اسيوي هيتلعب بين قطر وبين العين الاماراتي. الاهلي في شهر نوفمبر القادم، واحنا خلاص خلصنا في صفقتين قويين جدا جدا. انا بوعد الاهلي بيهم، هيكونوا صفقتين سوبر، هيجوا النادي الاهلي خلال ايام، صفقتين هيبقوا مفاجأة كبيرة هتزلزل وهتهز الدوري المصري. ومش بس كده، وهتهز الزمالك وبيراميدز. بيراميدز اللي النهارده كان بس بيلعب على تكسير اللعيبة، عايز اي لعيب يتصاب، حتى الشيبي. انا مش هسكت خالص للي عمله الشيبي النهارده في حسين الشحات، ده كان هيبطلوا كوره خالص. وانتوا عارفين ان الشيبي ده راجل محترم ولعيب محترف، حرام ابدا يحصل له اللي حصل النهارده. ده لولا ستر ربنا كان زمانه دلوقتي خلاص